واش الخوت، يبدا المسلسل ديالنا مع ستيسي، بنت عادية عايشه مع راجلها في دار بسيطه، وراجلها اللي سميتو كيت بوليسي غيبات في الكوميساريه شي ايامات. ونهار العطلة ديال الكريسماس بقات ستيسي بوحدها في الدار، وجدات راسها الماكلة وكتفرج في التلفازه. شوية سمعت شي صوت جاي من la cave، خافت بزاف وهزات الفاس ديالها وهبطات، ولكن ما لقات حتى حاجه. وقلبات الدار ديالها ولكن ما لقات حتى شي حاجه. وهضرات مع الحيوانات ديالها اللي محنطين واش شافوا شي واحد داز من قدامهم. من بعد ما قلبات الدار كاملة صونات راجلها كيت وقالت ليه حاسه بلي شي واحد معاها في الدار. قال لها بلي متاكد ما كاين حتى شي حاجه، الدار قديمة عادي يكون اصوات ديال الخشب. ولكن ستيسي بقات في كلامها بلي شي واحد كاين وخاصو يجي يتاكد راسو. ولكن كيت حاول يقنعها وسولها واش فيك شي مرة سمعات واحد الصوت ولقات بصح شي حاجة. قالت ليه بلي عمرها لقات شي واحد. جاوبها بلي انت جاوبتي راسك وقطع عليها التليفون. رجعت ستيسي لبلاصتها وهي خايفة وكملات ماكلتها. النهار الثاني مشات ستيسي لخدمتها، وقفت مع صحاباتها اللي خدامين معاها وكيبانوا باللي ما كتشبهش ليهم. وبقات ستيسي حاضيه التصرفات ديالهم وكيبان باللي عجبها الحال وكتمنى باللي شي نهار تكون بحالهم. وكانت كل وحده منهم مهتمة بزينها ولباسها، والهدف ديالها الوحيد هو يبانوا على بعضياتهم بلباسهم وبشحال من عملية تجميل داروا. وبقاو كيهضروا على الاثمنه ديال العمليات مع بعضياتهم، واللي لاباس عليها فيهم هي اللي كدير عمليات اكثر. وسمعتهم ستيسي وهما كيهضروا على كل وحده كتجي للبنكه وكيديروا النميمة والسبان في كاع العيالات ديال المدينة، ومن بعد كيسلموا عليهم بحال ما داروا حتى شي حاجة. واخا هادشي اللي كتشوف فيهم ديالو جوج وجوه اللي عندهم والنفاق اللي فيهم، كتمنى ستيسي يتعاملوا معاها بحال اللي كيديروا مع بعضياتهم باش تحس بلي حتى هي زوينة بحالهم. بقات ستيسي الليلة كاملة كتخدم باش تكمل خدمتها، حتى كتجي المديرة ديالها عرضت عليها لحفله كريسماس وعطاتها تختار كارطه من الطربوش ديال بابا نويل، وقالت ليها السمية اللي تلقى في la carte هو اللي تجيب ليه ال cadeau. وطلعت السمية ديال جينا وهي اجمل وحده فيهم. رجعت ستيسي لدارها فرحانة وعاودت لراجلها شنو وقع بلي تعرضت عند جينا للدار. قال لها كيت بلي ما بلانش يعرضوك هاد المرة وهما عمرهم عرضوك من قبل. جاوباتو باللي هادو هما العيالات خاصهم وقت طويل باش يتعارفوا ويولفوا بعضياتهم، وباللي غتمشي للحفله حيت بغات تشوف الدار جينا. قال لها كيت باللي هو فرحان حيت ما كتشبهش ليهم. تعجبات ستيسي وقالت ليه باللي هي اصلا كتمنى تكون كتشبه ليهم، وبقات كتهضر على الزين والفورمه ديال كل وحده فيهم، وملي كتدخل شي وحده فيهم لشي بلاصة كلشي كيبقى حال فمو. قال لها كيت باللي النهار اللي شافها عجباتو كيف ما هي، ولكن ستيسي ما داتش في الهضرة ديالو وبقات كتحنط الحيوانات اللي صيدات باش دير cadeau لجينا. وفي الليل مشات ستيسي للحفله وهزا ال cadeau لجينا، وتما بقات كتحاول تهضر مع البنات ولكن ما كانتش عارفه وحسات راسها غريبة عليهم، ولكن كدير كل ما في جهدها باش تولف معاهم. جا وقت حل الكادوات تصدمات ستيسي حيت كيحلوهم قدام الناس، وبلي في الاصل خاص يكون ال cadeau سري، ولكن حتى واحد ما داها في هضرتها. وحلوا الكادوات اللي جينا جابت ليهم شي كريمات من ماركات الوغلو، وهو من اشهر ماركات التجميل في العالم، وكانت كل وحده كدير كريم في وجهها ويديها وهي فرحانة. شافتهم ستيسي وبغات تقلدهم، ولكن الجلد ديالها كله ولا احمر، وعرفت بلي عندها حساسية من شي مادة كاينه في داك الكريم. خافوا منها البنات وبعدوا عليها. مشات ستيسي مقلقة وحست بلي هي منحوسه وكتخسر اي حاجة. رجعت ستيسي للدار والحموريه في وجهها زادت كثرات، وخاف عليها كيت بزاف وقال لها باش ما تعاودش دير كريم مرة اخرى. قالت ليه وهي مقلقة بلي من صغرها وهي خايبة وحتى واحد ما كيبغي يشوف ولا يقرب ليها، وبلي المشكلة ماشي في البشرة ديالها ولا الكريمات، المشكلة فيها هي. حاول كيت يقول لها بلي كاين فرق في انواع البشرة، وبلي هادشي فايت وقع عليها هادي عام ملي دارت واحد الريحة وجاتها الحكة في عنقها، ولكن ستيسي ما داتش في هضرته وبقات مقلقة ومحمومه ومشات تنعس، ولكن قوة الحكان ما خلاهاش تنعس. ومشات تشوف وجهها اللي كيولي حمر اكثر، ومن بعد مشات تفرج في التلفازه وهو يدوز الاشهار ديال الوغلو اللي قال فيه الطبيب بلي ما تحتاج دير عملية تجميل باش تكون زوينة، ولكن تقد تحول راسها من خايبة وزوينه غير ب $200. وقال بلي الوغلو هو ال produit الوحيد اللي يقد يبدل الجسم والروح والعقل، وموراها تحس بلي قادرة تندمج مع الناس ودير صحاب جداد وتخلي الناس يشوفوا فيها بلاصة ما يبقاو يضحكوا عليها العيالات في البنكه. تصدمات ستيسي وسحب ليها كتخايل، ولكن بان بلي الطبيب كيهضر معاها وقال لها خاص تواجه الواقع. تفكرات ستيسي الشوفات اللي كيديروا فيها صحاباتها في البنكه وكيضحكوا على شكلها، وطلب منها تصوني على النمرة اللي باينة في التلفازه باش تبدل الشكل ديالها كامل. وبقات ستيسي مصدومة وما عارفاش شنو كيوقع، وبانت في التلفازه واحد الموديل وهي كتقول بلي الكريم في الاول كيخليك تحس بلي ما عندك خطر وانانيه والفراغ، وبلي اي خليها ما تبقاش مهتمة بشي حوايج كانوا عندها مهمين قبل، ولكن الكريم كيستحق هادشي. صونات ستيسي للطبيب وقالت ليه بلي الكريم دار ليها الحساسية وما جاش معاها. جاوبها بلي كل ما تألمات كل ما كانت النتيجة احسن، وداك الحموريه والحكه هي علامات تحول. اقتنعت ستيسي بهضرته وقررت تشري بزاف من داك الكريم. دارت l'ordre ومشات نعسات. وفي صباح النهار الثاني سمعت الصوت ديال الباب، ملي هبطات لقات ال livreur ديال الوغلو، خدات الكرتونه وخباتها في la cave. ملي فاق كيت سولها على شكون اللي كان كيدق في الباب، ولكن كاع ما جاوباتو. شاف كيت بلي الحموريه زادت بزاف في وجهها، سولها واش مازال كدير الكريم. جاوباتو ستيسي بلي الحموريه والحكه ضرورية باش تبرا وتحول. تصدم كيت وسولها واش عارفه شنو كتقول. تعصبات عليه وطلبات منه باش يدعمها ويشجعها تبدل راسها. تعجب كيت وقال لها عارفه شحال ديال الفلوس كيربحوا غا باش يخليوك تقتنعي باللي انت ماشي عادية وباللي شي حاجة ماشي هي هذيك في الشكل ديالك. قالت ليه ستيسي باللي بصح راه شي حاجة ماشي عادية في شكلها. جاوبها كيت باللي الا كانت شي حاجة خايبة في الشكل ديالها اذا انت هو فيه. قالت ليه ستيسي باللي انت راجل، حتى واحد ما غيديها في شعرك ولا البشرة ديالك ولا سنانك، وباللي الناس كاملة تبقى تبغيك وتهضر معاك. جاوبها باللي ما بغاش يهضر مع الناس كاملين وباللي باغي يهضر غير معاها هي. جاوباتو باستهزاء وشكراتو. تعصب كيت بزاف ومشى وخلاها، وبقات سيسي في الدار ايامات وهي كدير الكريم ديال الوغلو في وجهها، وبقات سهرانة الليل كامل بزاف الحكة، وطلب منها راجلها تلبس اللي كان ديال الفران باش ما تبقاش تحك. داكشي اللي دارت وهبطات لبساتهم، وهي تشعل التلفازه بوحدها، وبان الطبيب وهو يعيط ليها وسولها على كي ولا وجهها. جاوباتو باللي ما كاين حتى شي تحسن وهادشي كيكثر. قال لها الطبيب باللي خاص تامن بالكريم باش يعطيها نتيجة، وخاص تصبر على الضران وتخلي عملية تحول لشكلها جديد تكمل. هبطات ستيسي la cave باش دير الكريم عاوتاني، ولكن لقات كاع الكريمات محلولين وكيخرج الكريم بوحدو بحال شي واحد كيبرك عليهم. خافت ستيسي وطلعت لبيتها كتجري نعسات. النهار الثاني فاقت ستيسي وشافت في المراية لقات كاع الجلد ديالها كيتقشر، وبدات كتحيد فيه وكتضحك بحال كتهلوس. رجع كيت من خدمته وبقى كيعيط ليها. خرجت ستيسي من الحمام وطلبات منه باش ما يقول ليها حتى حاجة حيت عارفه راسها كتخلع. تصدم كيت ملي شافها وقال لها باش خصني نمشيو للطبيب. جاوبت بلي هي مزيانه وهذه مرحلة تحول وصافي. سولها كيت واش هي مقتنعة بصح بهادشي اللي كتقول. قالت ليه ستيسي بلي خاص يكون متحمس لهادشي اللي كدير فيه وبلي هي دابا كتبدل. قال ليها بلي ما محتاجاش تبدل وبلي هي زوينة من الداخل ومن برا. تعصبت ستيسي وقالت ليه بلي ما حاسش بها وبلي كتحس باغا تحيد الجلد ديالها كامل وترميه، ومشات وخلاتو. هبطات la cave وشافت جسم تصايب من الكريمات اللي كانوا في الصندوق، شافتو على انه الذات ديالها جديدة. عنقاتها وبقات كتقيس فيها وهي فرحانة ولات كلها كريم. من بعد طلعت من la cave وعندها موس صغير، وقفات قدام كيت وقالت ليه باللي الذات ديالها جديدة كاينه وباللي قربات تحول. شاف فيها كيت وقال لها باللي ما كاين حتى واحد تما وباللي ما بقاش عارف هما معامن وتبدلات عليه بزاف. وهي تعصب ستيسي وضرباتو بالموس لراسو. صدم كيت وبقى في الوعي ديالو وقال لها جيبي لي فوطه دغيا. وملي بغى يعيط للبوليس في اللاسلكي ضرباتو ستيسي بفاس وقتلاتو. ومن بعد مشات لبيتها وفي الطريق لقات الاثار ديال رجلين الجسم اللي تصايب من الكريم، وبقى تابعه خطاوي حتى وصلت للحمام وشافتو واقف قدامها. هو يدخل للبانيو ورجع كريم كيف كان. حيدت ستيسي حوايجها ودخلت لوسط الكريم اللي كيبان كيسيطر على الجسم ديالها كامل. وشوية هي تخرج ستيسي من الكريم ومشات شافت راسها في المراية ولقات بلي الجسم ديالها تبدل كامل ولات زوينة بزاف، سنان قادين، البشرة رطبه. هبطات عند كيت لقاتو ميت وهي تفكر شنو دارت. جراتو هبطاتو la cave وتما حيدات ليه كاع الاعضاء ديالو وحنطاتو باش يبقى معاها. ومن بعد لبست احسن كسوه عندها وبغات تبين الجسم ديالها كيف ما كانوا صحاباتها كيديروا. مشات للخدمة وتما كلشي بقى حال فمو في الجمال ديالها وما تيقوش التغيير اللي دارت. تجمعوا عليها كاع البنات وقالوا ليها باللي ولات زوينة بزاف. شكراتهم ستيسي وبدات كتهضر معاهم على اخر اخبار العيالات المدينة، وهكا ولات ستيسي بحال صحاباتها منافقات. هنا كتسالي الحلقة ديالنا، ما تنساوش j'aime وتابوناو ونتلاقاو في الفيديو الجاي.